في كام بسنت حامل دلوقتي، وليه الحامل أصلا تدخل في اكتئاب أول 3 شهور رغم إنها المفروض تكون فرحانة. أول 3 شهور حمل من أصعب الفترات نفسية، وده مش دلع، ده بسبب عوامل حقيقية. أول حاجة هرمونات بتتغير بشكل مفاجئ، وده بيأثر على المزاج بشكل مباشر. تاني حاجة خوف مستمر من فقدان الحمل، خصوصا لو سمعت تجارب صعبة قبل كده. تالت حاجة تعب جسدي، غثيان وإرهاق ومش قادرة تعيش يومها بشكل طبيعي. رابع حاجة كلام الناس اللي حواليها، خصوصا لو كل شوية حد يحكي لها حاجة حصلت لحد كانت صعبة ومش حلوة. كل ده من غير ما تاخد بالها ممكن يدخلوها في حالة حزن أو اكتئاب.